السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أوبتا تشهد للأهلي والعالم كله يشهد للأهلي. أوبتا أكبر مركز إحصائي رياضي كروي في العالم شهدت للأهلي وأكدت إن هو أول نادي في تاريخ قارة إفريقيا يفوز ببطولة دوري الأبطال بعد ما يتخطى الثلاثة الكبار المنافسين ليه على التوالي، الثلاثة المصنفين 2 و3 و4 في افريقيا. مفاجأة كبيرة لكل عاشق للأهلي ان دوري ابطال افريقيا 2023 اللي الاهلي توج بيه في الدار البيضاء هي اقوى بطولة في تاريخ قارة افريقيا، والاهلي حقق انجاز غير مسبوق مفيش نادي عمله من 1965. أوبتا قالت ان الاهلي واجه المصنف الرابع الرجاء في ربع النهائي وتخطاه. دخل بعديه على المصنف الثالث الترجي وتخطاه. دخل في الفاينل على المصنف الثاني الوداد وتخطاه وكسب البطولة. الأهلي المصنف الأول عدى 2 و3 و4، ما لعبش مع أندية ضعيفة، لأ، مع 2 و3 و4. ما شاء الله، أصعب مشوار لتاريخ النادي الأهلي. سجل يا تاريخ. امبارح قلت لكم ان فيوتشر بيفتح ابوابه للنادي الاهلي، عايز يصالح النادي الاهلي بعد الازمه الكبيره اللي كان عملها السنه اللي فاتت لما الاهلي بكل هدوء وود طلب منه اللاعب محمد رضا بوبو بالغ في الاسعار. من امبارح وفيوتشر بيحاول يعمل اي حاجه عشان يصالح النادي الاهلي. اول رد فعل رسمي من اداره النادي الاهلي اعلنوا امبارح امير هشام في برنامجه بلس 90 على الهواء. أمير هشام قال إن الأهلي هيرجع نجومه المعارين لنادي فيوتشر، هيرجع سعد سمير ويرجع كريم نيدفيد ويرجع مصطفى البدري لأنه محتاجهم. فيوتشر هيعمل أي حاجة عشان يشتري كريم نيدفيد وعشان يشتري مصطفى البدري وعشان يحافظ على كابتنه سعد سمير، إنما اللي بيبدأ بالشر بيعاني بعد كده، ونادي فيوتشر هيعاني مع النادي الاهلي الا لو النادي الاهلي خد اللي هو عايزه. الاعلام نقل عن الصحفي المشهور طارق رمضان الشهير بكده هون خبر او مفاجأة ان فيوتشر والبنك الاهلي بيدرسوا دلوقتي الاندماج. الحقيقة نادي البنك الأهلي مهدد بالهبوط للدرجة الثانية وفي مراكز خطيرة تهدده بالهبوط. لو نادي البنك الأهلي هبط للدرجة الثانية فعلا ممكن ساعتها فيوتشر والبنك الأهلي الاثنين ولاد البلد والاثنين ولاد الحزب يعملوا نادي واحد بموافقة الوزارة والحكومة وموافقة اتحاد الكرة وموافقة الفلوس، وساعتها لعيبه البنك الاهلي يروحوا فيوتشر او لعيبه فيوتشر يروحوا البنك الاهلي ويبقى اسمه نادي بنك فيوتشر او فيوتشر الاهلي، يسموه زي ما يسموه بقى وخلاص. لكن الفساد عندنا في اخره في الرياضه المصريه برعايه الوزاره. لما ممدوح عباس يقدم بلاغ رسمي للنائب العام على التلاعب والتربح والاستيلاء على أموال النادي في صفقات اللاعبين الأجانب اللي نادي الزمالك ضمهم لصفوفه بمبالغ أكبر جدا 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 من قيمة اللاعبين الحقيقيين، ولما ممدوح عباس يطالب بضرورة تحقيق مع اللعيبة الأجانب والتحقيق مع حساباتهم والتأكد من الأموال اللي جت في ميزانية نادي الزمالك إن اللاعبين دول تقاضوها فعلا. أكتر من 3 مليون دولار خرجت من ميزانية نادي الزمالك لضم لاعبين أجانب السنة دي ولا واحد فيهم أثبت وجوده. ممدوح عباس بيقول إزاي نادي الزمالك يطلع أكتر من 3 مليون و323 ألف دولار لشراء لاعبين أجانب ولا واحد فيهم أثبت وجوده. ومع ذلك الوزارة نايمة والجهاز المركزي للمحاسبات نايم ومرتضى عمال يغرف من نادي الزمالك. انما الدنيا قامت على مهيب عبد الهادي بعد ما قلنا لكم امبارح انه عمل
جريمه ملهاش حل الحقيقه. هو وسمير كمونه ورضا عبد العال الثلاثه مجرمين في نفس لو سمير كمونه كان وقف قال له لا يا مهيب احنا على الهوا، كانت الدنيا صلحت، انما ما وقفش، مشي. انا اخترت سمير كمونه لان هو اللي كان فيه الرمق، رضا عبد العال زي ما انتوا عارفينه يعني. انما انا اخترت سمير كمونه بالذات عشان انتقده الانتقاد الحاد ده، لان كان عندنا امل فيه، انما مشي مع مهيب عبد الهادي. امبارح وزاره الاعلام قررت ايقاف البرنامج نهائي، برنامج اللي بيقدمه مهيب عبد الهادي، وتحويله للتحقيق بسبب الجريمه اللي هو عملها. قرار صحيح 100%، لكن انتوا فين من برنامج زملكاوي اللي بيعمل اكتر من كده 1000 مرة وعمل اكتر من كده 1000 مرة؟ عشان تعرفوا ان انتوا كوزارة وكمجلس اعلى للاعلام لا تقلوا فسادا عن مهيب عبد الهادي، لا تقلوا فسادا عن رضا عبد العال. اللي يسيب برنامج مبوظ الاخلاق في مصر ومبوظ الرياضة في مصر وبيشعلل التعصب في مصر بقاله 4-5 سنين، ويجي يوقف برنامج على غلطة، يستاهل مهيب يتوقف، انما التانيين يستاهلوا يتشطبوا ويروحوا ويتحولوا ويتسجنوا. انما البلد عايزاهم، وكامل الوزير مبسوط بيهم، خليهم يمشوا زي ما هم. بالمناسبة الاعلام خلاص، الاعلام المصري داخل مرحلة هي الادنى في تاريخ مصر. ولما يبقى المسؤول الرياضي في مصر، وما اكتر المسؤولين اللي مش فاهمين، لما المسؤول يبقى مش فاهم يبقى اسمه حازم امام. طالع حازم امام امبارح يقول بالحرف الواحد المغرب لعبت الدوري في فترة التوقف الدولي، واحنا لو عملنا كده في مصر الناس هتهاجم عامر حسين. ما هو الجهل وحش، ما هو حازم امام الجهل وحش، ما بيقراش ولا بيتثقف ولا حاجة، حياته قائمة على الملوخية والبرامج والفلوس داخلة والفلوس طالعة. اقرا عشان تتعلم، اقرا عشان تبقى مسؤول، اقرا عشان تفهم. مفيش. المغرب ليه لعبت الدوري في فترة التوقف الدولي؟ لأن منتخب المغرب ما فيهوش ولا لاعب في منتخب المغرب بالدوري. كل لاعبي منتخب المغرب مع وليد الركراكي بدل محترفين من بره المغرب. هيوقف الدوري في المغرب ليه؟ فيش ولا لاعب في ولا نادي، لا الوداد ولا الرجاء ولا الجيش الملكي ولا الفتح الرباطي ولا اولمبيك اسفا ولا نهضة بركان ولا اي حد من دول لاعب دولي. هيوقف الدوري ليه؟ انت بقى عايز تعمل كده في مصر، وفيتوريا او فلافلوريا بتاع الملوخيه بتاعك واخد 9 اهلي 9، واخد محمد شناوي، محمد عبد المنعم، محمد هاني وياسر ابراهيم ومروان عطيه وحمدي فتحي وحسين الشحات ومحمود كهربا واحمد عبد القادر، واخد 9 من الاهلي. ممكن الزمالك يلعب من غير فتوح وزيزو 2، انما 9 وبس. لا ده اليوديانج مع مالي، وبيرسيتاو جايب جول امبارح في المغرب، ومحمد الضوي كريستو مع تونس ولعب امبارح كمان. انما حازم امام يقول اي حاجه. لما منتخب مصر يزومه يبقى كله محترفين من بره مصر، تقدر تعمل اللي انت عايزه. بس عايز اقول لك يا زوما انت بقى، انت كان ليك دور رئيسي اول الموسم ده لما صممت ان زيزو وامام عاشور يلعبوا ماتش الزمالك مع فلامبو البوروندي، ماتش تافه في التصفيات في التمهيدي في دوري ابطال افريقيا، ما يروحوش منتخب مصر. فاكر ولا مش فاكر؟ انت اللي صممت ان حسام عبد المجيد ما يلعبش مع منتخب الاولمبي ويلعب مع الزمالك في ماتش محلي يا ريت دولي. للزمالك حلال. هتفضلوا طول عمركم كده، هتفضلوا التعصب الكراهية ضد النادي الاهلي هتفضل مبوظة كل حاجة عندكم في مصر. انما امبارح خلاص لاعب الاهلي السابق لكرة السلة احمد اسماعيل وقع رسميا لنادي الزمالك. مبروك لنادي الزمالك. اول امبارح كان ابن المختل على الهوا بيشتكي ان ميزانية الاهلي اكبر كتير من ميزانية الزمالك، وعلى طول بقى لنا 2-3-4 الخفيفي والبغل واعلام المختلط هيجين هيجان التور في ساحة مصارعة التيران. هيجان ليه رعاية الاهلي اكبر، ليه الاهلي بياخد فلوس اكتر، ويقوم في عز الكلام الفارغ بتاع ابن المختل والخفيفي والبغل
الاهلي يسيب احمد اسماعيل مجانا بعد نهاية عقده عشان يبقى لاعب حر، لانه طلب مبلغ اكتر من لائحة النادي الاهلي. والنادي الاهلي نادي منظم في لائحة. انت مين؟ انت اعظم لاعب في التاريخ في اللائحة تتطبق عليك. رفض، قالوا له اتفضل روح النادي اللي تحبه. راح الزمالك، اتفضل روح الزمالك، ومضى للزمالك براتب 4 مرات قد اللي كان معروض في الاهلي. 4 مرات. جبتوا الفلوس منين يا مختل؟ جبتوا الفلوس منين يا ننوس المختل؟ جبتوا الفلوس منين يا خفيفي ويا باخل؟ جبتوا الفلوس دي كلها منين؟ عطيتوا بنات الكرة الطائرة قد اللي كانوا بياخدوه في الاهلي 5 مرات وشوية، وادي لاعب كرة سلة بتدوله 4 مرات وشوية اكتر اللي بياخدوا من الاهلي. الزمالك الفقير الغلبان، الزمالك المظلوم، بيتعاقد مع نفس اللاعب اللي الاهلي سابه ب4 اضعاف. ابقوا فكرونا بعد كده زمان في المستقبل ان الاهلي بيخطف لعيبه الزمالك، فكرونا والنبي عشان احنا بننسى. انما اللي بيروح الزمالك بيبقى زيهم. فريدة العسقلاني اللي كانت في طائرة الاهلي ادب واخلاق استبعدت من منتخب مصر للكرة الطائرة للسيدات. المدرب طردها عشان تطاولت على المدرب. اللي كانت زي كده في النادي الاهلي دلوقتي بقى صوتها عالي، دلوقتي بتشتم المدرب بتاع منتخب مصر. المدرب قال لها مع السلامه. كم شهر قعدتهم العسقلاني في المختلط بقت زيهم بالظبط. عايز اهني جمهور النادي الاهلي ان الاتحاد الدولي لكرة القدم الفيفا في اللعبة الجديدة اللي بيعملها كل سنة بيطلع لعبة جديدة على البلاي ستيشن اسمها فيفا 24 اللي هتطلع بقى السنة الجاية كمان كام شهر، لأول مرة تقدر تلعب باسم النادي الاهلي. اول مرة هيدخلوا النادي الاهلي كنادي كمؤسسة في الفيفا في اللعبة اللي جاية. هيبقى اول نادي من افريقيا ومن العالم العربي يدخل النهارده ان شاء الله الساعة 8 مساء في استاد القاهرة، مصر وجنوب السودان وديا في فترة التوقف الدولي. مباراة الحقيقة ملهاش لازمة غير انها ترفع شوية من رصيد النقاط لمصر في التصنيف الدولي وتحسن شوية هذا الموضوع. انما في 6 من نجوم النادي الاهلي ممكن نشوفهم النهارده في هذه المباراة. ممكن نشوف احمد عبد القادر كمان كانش موجود في قائمة المباراة الأخيرة لمنتخب مصر اللي فاز فيها في المغرب على غينيا 2-1. ممكن كمان نشوف محمود كهربا كابتن مصر إن شاء الله. محمود كهربا هو كابتن مصر فعلا، لكن إذا كان فيتوريا هيحط تريزيجيه قبله ما فيش مانع، هو بيميل للعيبة المحترفين، وحط محمد صلاح كابتن على حساب أحمد حجازي. امبارح كان المنظر في ملاعب النادي الأهلي في مدينة نصر خرافي. الآلاف موجودين، فيش ماتش كورة الأهلي ما بيلعبش، آلاف موجودين، آلاف البشر موجودين، مفيش مكان للسيارة. آلاف من الأسر، السيدات، الرجال، العواجيز، الأطفال بيتفرجوا على اختبارات النادي الأهلي للناشئين. الله على المنظر. شعب الأهلي موجود، وكل واحد فيهم بيدعي إن ابنه أو حفيده أو أخوه يتقبل شبل في النادي الأهلي، ويبقى أول خطوة في طريق المستقبل العظيم إنه يبقى لاعب في النادي الأهلي. حلم إنك تقرب من النادي الأهلي. والله الحمد لله الحمد لله. النادي الأهلي بيرفع شأن أي حد. واديكوا شايفين الجنوب افريقي بيتسو موسيماني بعد ما درب اهلي جدة في السعودية راح يدرب الوحدة الاماراتي، تعاقد معاه مدير فني للوحدة الاماراتي عليه. النهاردة في قضية كبيرة عايزين نتابعها، قضية موظفة الشهر العقاري لمياء خيري اللي مرتضى تطاول عليها واعتدى عليها وسبها واتهمها بالرشوة امام الجميع. النهاردة القضية قضية جنائية، لازم يكون موجود مرتضى في المحكمة. قضية لبساه حاول يدفع أكتر من 10 مليون جنيه رشوة
للمياء علشان تتنازل، ورفضت. ما شاء الله عليها، بنت رائعة، بنت بلد. النهاردة الحكم بالسجن، ونخلص شوية منه لغاية بقى ايه ما يخلص الحكم ده، ونشوف قضايا تانية ضده بإذن الله. امبارح قلت لكم ان في وكالة انباء جديدة طلعت في مصر اسمها بغل نيوز. بغل نيوز امبارح فتحت الملف الاسود لأسامة نبيه، مع بعض بقى فيران وبتاكل في بعض. وكالة الانباء التخينة بغل نيوز هددت أسامة نبيه على الهواء، وجابت سيرة زوجة أسامة. عادي يعني، عادي في المختلط يجيبوا سيرة زوجات بعض. بغل نيوز اتهمت أسامة ان هو اللي بوظ شغل كارتيرون لما كان مدرب الزمالك، وبوظ شغل فيريرا لما كان مدرب الزمالك. طب مين بوظ شغل باتشيكو؟ ما قلت لناش البغل نيوز مين اللي بوظ. بغل نيوز كشفت كمان سر خطير جدا، انفراد الحقيقة، ان جمهور الاهلي قلقان. ايه يا بغل، ايه السبب؟ قال لك لا، جمهور الاهلي كمان متضايق، مش قلقان بس ومتضايق. ايه السبب؟ قال لك اصل الزمالك ابتدى يمشي صح، وابتدى يبقى فيه نظام، وابتدى يبقى الزمالك عنده ناس محترمه، وكلها بكره وبعده وبغل نيوز يرجع يبكي. كلها بكره وبعده يلعب الاهلي في الدوري ويشيل 3 ولا 5، بكره وبعده ويروح كاس العرب ويرجع حصاله، ويدخل الكونفدراليه ويطلع من بدري. كلها كام يوم وبغل نيوز هفكركم هتشتم المختل، وهتشتم ابن المختل، وهيضربوا في بعض هو والمختل، وهيقول له خرابه، وهنشوف حاجات بقى. وبعد كده هيرجع يصالح أسامة نبيه ويشتم عبد الواحد السيد. بغل نيوز بتاع كله. بغل نيوز متشعب. بغل نيوز عنده استعداد يقول اي حاجه وعكسها، وفوق وتحت ويمين وشمال. شغل بغال بقى، وهيفضلوا كده البغال يفضلوا كده يدخلوا في شغل الرجال لغايه اما يبوظوا لنا الرياضه اكتر ما هي بايظه. واللي احنا شايفينه من بغل نيوز في اليومين 3 الاخيره تفتكر انه ممكن المختلط يبقى بطل العالم في ظل وجود بغل نيوز اللي ودى الاسماعيلي وودى دجله ومصر في داهيه. وطاب